رونالدو الملتحي يثير الجدل، فما القصة؟ أثارت صور جديدة لأسطورة كرة القدم كريستيانو جدلاً واسعاً على مواقع التواصل الاجتماعي بسبب مظهر جديد شكل مفاجأة للمتابعين. وانتشرت صور نجم النصر السعودي كالنار في الهشيم، ويظهر أثناء التدريبات بلحية طويلة، وهو ما أثار الجدل، خاصة إنها أول مرة يقوم بذلك طوال مسيرته الكروية. قبل الكشف عن حقيقة أمر لحية البرتغالي، وجب التذكير ببعض النقط المهمة. رونالدو الذي انضم إلى نادي النصر في العام الماضي لم يظهر ملتحيا من قبل، لذلك كانت هذه الصور الجديدة بمثابة المفاجأة للجميع. فالكل اعتاد على شكل رونالدو بدون لحية، لأنه يهتم جيدا بهذه التفاصيل الصغيرة. وبعيدا عن المباريات الأخيرة، انشغل جميع المشجعين بمظهر الدون رغم ابتعاده عن المباريات مؤخرا بتعرضه للإيقاف محليا بعد طرده أمام الهلال في كأس السوبر السعودي نتيجة اعتدائه بالضرب على نجم الهلال. ورغم غياب رونالدو عن الأنظار، إلا أنه تسبب في جدل واسع بسبب ظهور صوره باللحية في الأيام الأخيرة. وهذه ليست المرة الأولى التي يظهر بها صاروخ ماديرا باللحية، فخلال كأس العالم سنة 2018 خرج رونالدو في ظهور مفاجئ محتفظا بجزء من لحيته. الواقعة قابلها الكثير من الفرضيات والتساؤلات، ليخرج البرتغالي في الأخير ويكشف السبب عن سر لحيته الصغيرة التي أثارت الجدل بعد ظهوره بها خلال مباراتي فريقه أمام المنتخب الإسباني والمغربي. وأكد رونالدو أنه راهن زميله بالفريق ريكاردو كواريزما أنه إذا سجل ضد إسبانيا سيترك لحيته حتى نهاية البطولة، وكان محظوظا بالتسجيل وسجل أيضا في مرمى المغرب. أما بخصوص ما تم تداوله في الآونة الأخيرة من صور لرونالدو باللحية مع فريقه النصر السعودي، كشفت صحيفة ديلي ميل البريطانية عن الحقيقة، مشيرة إلى أن أصل هذه الصور موجودة على حساب رونالدو في إنستغرام منذ الأسبوع الماضي أثناء تدربه مع زملائه بدون هذه اللحية. ووفقا للصحيفة، فإن صور رونالدو باللحية تم تعديلها من خلال الذكاء الاصطناعي وليست حقيقية كما يزعم البعض. وأنت هل تفضل رؤية رونالدو بمظهر اللحية أم بدونها؟ يمكنك مشاركتنا رأيك في التعليقات.